السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين أعزائي المشاهدات، مرحبا بكم في فيديو جديد بطبيعة الحال للسنة الثانية. وممكن يكون السنة الثانية بكالوريا كذلك، ولكن ممكن يكون ديال الأولى بكالوريا وكذلك الجيل المشترك العلمي. هنا كنتحدثوا على مادة الرياضيات. إذا ما تنسوش الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. دابا ولينا يعني الامتحانات قريبة وبقى أشهر معدودة، يعني خصنا نبداو دابا، خصنا نطلقوا شويه ونحركوا. عندك مشكل في ماده الرياضيات، التحق بنا، التحق بالسفينه ديالنا اللي غتمشي معاها ان شاء الله بحول الله. هذا الفيديو هذا بطبيعه الحال للفقراء ديال الرياضيات، وكذلك يعني للمحسنين والمحسنات ديال ماده الرياضيات. اليوم يعني درنا انا درت واحد السلسله. انت ما عندكش مع الداله، ما عندكش مع الرياضيات، كون على يقين اذا تبعتينا قسما بالله العلي العظيم، انا حلفت بالله انك ان شاء الله الحمد لله غادي تكون متميز في هذه الماده هذه. ولكن تبع معايا، واي فيديو لحتو تبع معايا من البدايه. دابا بديت معكم هذه حصه وحده، يعني هذه الحصه الاولى، يعني الحصه الاولى، هذه الحصه الاولى. ولكن خصكم تبعوا معايا، تبع معايا اخي ولا تبعي معايا اختي. ما تنساش الاشتراك في القناه ليصلك كل جديد، وملي غادي كنبدا في الفيديو راه غادي يوصلك. اذا الا عندكم شي اسئله ولا شي حاجه، لا عندك مشكل مع الداله اللي كتكون عندها 11 نقطه، راه غادي نديرها بواحد المنهجيه بسيطه. لقيت لكم واحد المنهجيه اللي بسيطه. هذوك الفقراء ديال الرياضيات المحسنات ديال الرياضيات، الله يجزيكم بخير، ما تخافوش، كونوا على يقين انكم ان شاء الله غادي تشدوا الرياضيات مزيان. بالنسبه لدابا بديت بالضمن دو ديفينيسيون دون فونكسيون. يعني هنا كنتحدثوا على العربي، يعني اللي هو عربي، الناس ديال اللي كيقراو بالعربيه والناس ديال الضيوف اللي كيقراو باللغه الفرنسيه. الوغ دومين دو ديفينيسيون دون يعني فونكسيون، يعني مجموعه تعريف، مجموعه تعريف الداله، تعريف الداله اللي كنرمزو ليه حنا بدي دو اكس، كنرمزو ليه بدي دو اكس. حنا غالبا ما كيكون هذا في الفروض او الامتحانات الوطنيه. كيفاش غادي نفهم؟ تبع معايا مزيان. ما فهمتيش غادي نعاود. شوف تبع معايا، عندنا هذه القاعده هذه. القاعده الاولى هي هذه: اف دو اكس تساوي يعني اتيغال بي دو اكس. شوف اف دو اكس اتيغال بي دو اكس، هاد بي دو اكس كنعنيو بها يعني بولينوم. بولينوم شنو هي؟ هي محدوده بلاتي. دابا نجيب لكم واحد المثال، بحال مثلا اف دو اكس اتيغال يعني اكس أس 2 زائد واحد زائد واحد اكس يعني ولا زائد 4 اكس زائد 3. هذه مثلا كنسميوها بالعربيه يعني هي واحد الداله. هاد الداله هذه كنسميوها بالعربيه داله. دائما هذه بانت لكم ان هي داله، يعني داله محدوده، يعني ولا يعني ماشي سي با محدوده وانما حدوديه. ماشي مع اللغه الفرنسيه، ولكن كتخلطي ما اللغه الفرنسيه مع العربيه. داله حدوديه. هاد الداله الحدوديه دائما فاش كتلقاو مثلا هاد الداله الحدوديه، اشنو هي الداله الحدوديه؟ هي هذه. نعطيكم واحد المثال اخر: اف دو اكس اتيغال 3 اكس أس 2 زائد 4. هذه الداله حدوديه. نعطيكم واحد المثال: اف دو اكس اتيغال 2 اكس. هذه داله حدوديه. كل هادو هما دوال حدوديه. الداله الحدوديه يعني باللغه الفرنسيه فونكسيون، يعني باللغه الفرنسيه فونكسيون بو بولينوم. بولينوم يعني باللغه الفرنسيه فونكسيون بولينوم. هاد فونكسيون بولينوم
ولا داله حدوديه باللغه العربيه، يعني دي دو اف ديالها الا بغينا نحسبوا دي دو اف ديالها دائما دي دو اف يعني هذا الدي هو هذا يعني دومين، هذا دي دو اف يعني ديال فونكسيون ديال واحد الداله مزيان كتساوي ليا. يعني دائما شوف فاش كتلقاو هكا ما كتلقاو لا الجبال، ما كتلقاو لا المقام لا الكسر، ما كتلقاو لقيتو هذا الشيء بحال هكا مكتوب مسطر بحال هكا، يعني ما كاين حتى شي حاجه مشكل ياك. هذه كنسميوها دي دو اف ديالها هو ار، دي دو اف ديالها هو ار. ما فهمتوش دي دو اف ديال هاد الداله هادي، دي دو اف ديال هاد الداله، هاد الداله هادي عندنا اكس اس 2 زائد 4 اكس بلس 3 يعني اف دو اكس اكس على بويسونس دو بلس 4 اكس بلس 3 يعني دي دي اف ديالها هو ار، يعني دي دي اف ديالها ار، دي دي اف ديالها ار. وي دايره حدوديه ياك اف اف دو اكس يعني 3 اكس اس 2 زائد 4 يعني دي دي اف ديالها هو يعني دي دي اف ديالها يعني اف دي اكس يعني اف دي اكس ايتيغال 3 اكس على بويسونس دو بلس 3 يعني دي دي اف ديالها هو ار، يعني عدد مجموعة الاعداد الحقيقية. كذلك هذه دي دي اف ديالها يعني اف دي اكس ايتيغال 2 اكس وبيان جوج اكس دي دي اف ديالها هو ار. علاش كيكون مثلا الا بغيتي انت تعلل لانها ها هو التعليل جوستيفيكاسيون، لانها داله حدوديه، لانها داله حدوديه. بالفرنسيه اش غادي تقول هو هذا كار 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 est une quoi fonction ها هي polynôme polynôme car est une fonction polynôme صافي. اذا هذه هي الداله الحدوديه. دابا خصنا غادي نمشيو لواحد الداله اخرى كنتمنى انكم تفهموا. اذا هذه هي السلسله اللي بدينا الاستعداد الوطني 2021. هذه السلسله هذه غتمكن لك انك اش يعني انك تكون متميز في ماده الارياض ديالك باش يكون معتدل. اذا قلنا هذه اف دو اكس يعني تيكال بي دو اكس يعني هي هذه بولينوم يعني ملي كتكون واحد الداله ديال يعني حدوديه. واخا يكون هذا الفيديو طويل خصكم تفرجوا فيه من ا حتى زد باش انهم تفهموا مزيان. كنتمنى انكم تفهموا. دابا ربما غادي تفهموا هذا الشيء كار ايت اون فونكسيون بولينوم يعني لانها داله حدوديه. دابا ملي كيكون عندنا واحد الكسر، ملي كيكون عندنا واحد الكسر من هذا الشبه ديال هذه كنتمنى انكم تكتبوا هذا الشيء. اذا غادي نمسح السبوره وغادي نرجع معكم. اذا حنا رجعنا لكم ملي شفنا اف دو اكس ايتيكال بي دو اكس فين ما كتشوفوا هذا بي دو اكس او بيان بي دو اكس يعني كتعني داله حدوديه. صافي يعني اف دو اكس يعني اف دو اكس غادي نمشيو ديال يعني ديال المقام يعني اف دو اكس ايتيكال كوا ايتيكال ايتيكال يعني بي دو اكس يعني كتكون بي دو اكس الفوق ثم كيو دي اكس لتحت يعني داله على داله على داله. ما فهمتوش نعطيكم واحد المثال ها هو يعني اف دو اكس ايتيكال 3 اكس زائد 2 على اكس ناقص 1 مثلا بحال هكا 3 اكس هذه واحد هذه داله. مزيان كنتمنى انكم تشوفوا هذا الشيء. اذا كنتمنى انكم يبان لكم صبر مزيان. اذا بالنسبه ل اف دو اكس بحال هذه مثلا، ولا مثلا نعطيكم واحد المثال اخر مثلا اف دو اكس ايتيكال كوا ايتيكال يعني اكس اس 2 ناقص 4 على
إكس ناقص 3. إذا دابا باش أننا نحددو دي دو إف ديالها، يعني مجموعة التعريف ديالها، باش أننا نحددو دي دو إف ديالها، يعني دي دو إف ديالها مجموعة التعريف، اش كنديرو؟ أولا كنديرو هاد العملية هادي، قبيلة درنا ديريكتومون هادي دي دو إف ديالها هو إر يساوي ليا إر يعني وهادي كنديرو هكا هاد الطريقة هادي، كنديرو إكس أبارتيان إر يعني كينتمي ليا مجموعة الأعداد الحقيقية، يعني appartient à يعني appartient à appartient à R حلية appartient à R يعني ينتمي إلى مجموعة الأعداد الحقيقية. اش كنديرو؟ كناخدو هاد الشيء اللي كاين في المقام، هاد الشيء اللي كاين في المقام كناخدوه يعني كنحطوه هنا إكس ناقص 1 إكس ناقص 1. هاد إكس ناقص 1 خص يخالف ليا الزيرو، هاد المقام هذا خص يخالف ليا الزيرو، لأن مثلا إلا درت 1 على 0 هذا راه خطأ. إلا كيساوي ليا هاد الشيء زيرو يعني راه درت خطأ، يعني هاد الشيء خص يكون يخالف صفر. مزيان ثم كنمشي كنحسب دي دو إف إيكيغال يعني إكس أبارتيان إر يعني ينتمي إلى إر إكس، غادي نرجع هاد واحد، هاد ناقص واحد هنا غادي يولي عندي زائد واحد، يعني يخالف واحد. مزيان دابا حددت هاد دي دو إف ديالها، يعني حددت دي دو إف ديالها. اشنو هو دي دو إف ديالها؟ هو هذا، المهم عندي دي دو إف يعني اش قال لي؟ جميع الأعداد اللي كاينين R يعني تساوي R ياك إلا صوف ان، يعني إلا واحد كنديروه بين هاد كنديروه على هاد الشكل بين هاد اللمتين صافي بحال هكا. ما فهمتيش تبان معايا مزيان في هاد المثال الثاني، انت ما فهمتيش ولا انت ما فهمتيش تبان معايا مزيان في هاد المثال الثاني. شوف دابا هذا اش قلنا دي دو إف، ندير دي دو إف ديالها كتساوي ليا كنديروها كنفتحو هاد اللمة هادي ياك، كنديرو إكس أبارتيان إر يعني كينتمي ليا إلى إر، كندير واحد إي سلاش هكا ياك. اش كنديرو؟ كناخدو هذا كناخدو المقام، خلي عليك البسط ما تقيسش البسط، لا خلي عليك البسط. دابا كنمشيو للمقام، إذا المقام شنو هو؟ إكس ناقص 3 ثم كنسدو اللمة ديالنا لا، إذا إكس ناقص 3 كيخالف ليا الزيرو، عاد كنسدو اللمة ديالنا يعني كنسدو هنا، يعني المقام دائما خصو يكون يخالف صفر. غنكتبوها المقام يخالف صفر. مزيان إذا دي دو إف كتساوي ليا، انت فقير في مادة الرياضيات، انت يعني بيطالي في مادة الرياضيات ماشي مشكل، غادي تفهم معنا، غتبقى معنا في هذه السلسلة هذه الحصة الأولى. اش غادي نديرو؟ غادي ندير إكس يعني هذا إكس أبارتيان إر، هذا ما كيتغيرش دائما كيكون، ثم هاد 3 غادي نديرها لهنا غادي تولي 3 يعني تخالف 3. تري بيان، إذا ها حنا لقينا الجواب، يعني دي دو إف ديالها، إذا نقسمو على دي دو إف ديالها إتيكال اش؟ جميع الأعداد إلا 3، يعني R يعني جميع الأعداد يعني هنا R ناقص كنفتحو هاد اللامة كنديرو 3. دابا كنتمنى أنك تكون فهمتي، ما فهمتيش تبان عليا في المثال الثالث. إذا غادي نكملو هاد الدالة هادي إف دو إكس إتيكال يعني إكس على بويسونس دو بليس 6 سور إكس موان 4، يعني بالعربية إكس أس 2 زائد 6 على إكس ناقص 4. دابا اش كيبان لكم؟ كيبان ليا الكسر، ها هو الكسر كيبان ليا. ملي كيبان ليا الكسر يعني كنمشي للمقام، ما كنمشيش للبسط، كنمشي للمقام. اش خصني ندير؟ المقام يخالف صفر، هو الاول ديرو انت، دير ليا دي دو إف تساوي ليا يعني دائما إكس ينتمي إلى إر إي سلاش، هاد إي سلاش ضرورية غادي تمشي ليا لهاد المقام هذا إكس ناقص 4
كيخالف اللينيا زيرو. مزيان. ثم كنديرو تساوي إكس ينتمي إلى R، يعني إكس ناقص، يعني إكس خصني ندي هاد 4 هنا غادي تولي ناقص 4 هنا غادي تولي 4، يعني 4. مزيان. دابا دي دو إف إتيكال اش، يعني اشنو؟ جميع الأعداد الحقيقية إلا 4. جميع الأعداد الحقيقية إلا 4. كنفتحو هاد اللمة هادي كنديرو 4 ثم كنقيدوها، يعني كنسدو اللمة. بغيت نشرح لكم أكثر. إذا اش كيبان لكم هاد الخط هذا ياك؟ كيبان لكم هاد الخط، يعني هنا اشنو؟ يعني موان لانفيني هكا على هاد الشكل، يعني مفتوح لهاد الجهة. هنا بليس لانفيني، بليس لانفيني، يعني فين معرفة هاد الدالة، فين ضمن الديفينيسيون ديالها. هنا كاين 4 ياك؟ اش كنديرو؟ هنا كامل معرفة فيه، هاد المجال كامل معرفة فيه إلا هاد 4. كنخليو هاد 4 هادي، يعني كنخليو هاد 4، كنحيدو هاد 4 هادو، كنحيدو صافي. ثم يعني كنديرو بحال كنديرو اتحاد. إلا بغيت مثلا ندير يعني هاد الديفينيسيون هذا بشكل آخر، غادي ندير مثلا يعني بليس موان لانفيني، نحلو هنا دائما محلول موان لانفيني، يعني حتى 4 ياك؟ غادي نخرج هاد 4 هادي يونيون، يعني اتحاد، عاوتاني هاد 4 هادي ثم بليس لانفيني، يعني 4 دائما كتحيد. مزيان. إذا كنتمنى أنكم تفهموا هاد البارتي هادي. إذا غادي نمشيو للحالة 3، يعني كا 3، يعني تخوازيام كا عفوا، يعني هنا تخوازيام كا، يعني في الحالة 3 ياك؟ إف دو إكس إيتيكال جذر واحد الدالة بي دو إكس. أنا نعطيكم مثال، ما فهمتوش نعطيكم مثال، تبعوا معايا. إذا إف دو إكس كتساوي ليا جذر، يعني إكس ناقص واحد. جذر. نعطيكم واحد المثال آخر. إف دو إكس كتساوي ليا جذر، يعني 3 إكس زائد 2. يعني هنا هذه بحال الدوال هذه، يعني كيكون فيهم الجذر المربع، كيكون فيهم الجذر المربع، يعني دي دي اف ديالهم اشنو هو؟ يعني ضمن الديفينيسيون ولا مجموعة التعريف ديالهم اشنو هو؟ خصني ندير نفس الشيء، نحلل هاد اللمة، ندير اكس يعني ابارتيان ار، يعني ينتمي الى ار ياك؟ هذا كنشرح بالعربي وكذلك بالفرنسي، البيوف والعربي، يعني ثم هاد الشيء اللي كاين بداخل الجذر خص يكون ليا اكبر او يساوي صفر، يعني ما بداخل الجذر، ما بداخل الجذر يعني اكبر من او يساوي، يعني شنو؟ صفر. اكبر من او يساوي صفر، يعني x moins 1 supérieur à ou égal 0. alors يعني x ناقص واحد، يعني اكبر من او يساوي 0. هنا كنديرو دي دو اف، كنحسبو بحال كنحلو المعادله ابارتيان ار اكس. الى دينا هذا الطرف الاخر غادي يولي اكبر من او يساوي واحد. هنا كنحددو دي ديفينيسيون ديالنا صافي. هنا كنحددو دي ديفينيسيون ديالنا مالي، يعني مجموعة التعريف ديال هذا اشنو هي؟ دي دو اف اش قال لينا؟ اكس اكبر من او يساوي واحد، هي هذه. غادي ندير واحد اكبر من او يساوي واحد ياك؟ ثم بليس لانفيني، يعني اكبر من الفوق، اكبر من او يساوي. ملي كاينه يساوي يعني هاد واحد ممكن يدخل، يعني هنا نسجل. هنا دائما كيكون محلول. ما فهمتيش تبع معايا،
اف دو اكس يعني هذا غنحدو دي دي اف ديال هاد الداله هادي، هي قلنا غادي نحلو هاد اللامه، كنديرو اكس ابارتيان ار يعني ينتمي الى ار، يعني ما بداخل الجذر اكبر من صفر، 3 اكس زائد جوج اكبر من زيرو، ثم كنسدو اللامه، ثم كنمشيو كنحسبو بحال ليكواسيون على شكل ليكواسيون المسطره المترجحه x appartient à r ou bien ينتمي الى r، يعني 3 x هاد جوج هذا الا زدتو لهنا شحال يولي اكبر من ناقص 2، يعني اكبر من او يساوي ناقص 2. مزيان هاد دي دو اف ايكيغال يعني x شنو ينتمي الى r يعني اختها r، هاد اكس هذا اكبر من ناقص 2 على 3، إذا زدت هاد 3 هنا زدتو لي على 3 على 3 على 3، إذا دي دو اف ديالها، إذا دي دو اف اشنا هي؟ دي اكس أكبر من أو يساوي 2 على 3 الفوق، يعني هنا ناقص 2 على 3 بلس 2 يعني هنا كذلك يمكن إدخال. صافي، إذا كنتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. إذا هذه الحصة الأولى، إن شاء الله في الحصة الثانية غادي نديرو واحد الجزء آخر، يعني الدومين دو ديفينيسيون راه سالينا منه، مجموعة الفئات الدالة يعني راه سالينا منه. إذا ما تنساش الاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، استفدتي معنا، وما تنساش الفرج مع الأصدقاء ديالك، لأن كاين الناس ديال المحسنين والمحسنات يعني ما مساكن الله يحسن العوان، ما كيقشعش والو في الرياضيات، يعني ممكن يبداو يقشعوا معنا ويستافدوا معنا، ندير لكم بارطاجيو معاهم. ما تنساوش الاشتراك في القناة. تحياتي لكم.